يا هرطيق، يا متهرطق، يا بعوضة، فعلت بك في هرقل عملية زيادة الصفر. هرقل أبو 9 أصفار اللي ستراه في مدينة الشمس وزوجته وراه. فعندما ترى مدينة الشمس تشكل لنا دائرة مغلقة بشكل ترس لونها أحمر، حتى نعي أن لو الشمس عملت في البحر تش، وكان في الجاهلية عندما كانت تغرب الشمس كانوا ينتظروا عندما تصل للبحر إذا عملت تش. أهل العلم يعلموا إنهم مش هيترموا بحجارة بقى من سجين تيجي على دماغه تخرمه وتعدي من الدبر، لا، ده علم إنه هيتسلق، هيتشوى، هيتبخر. ليه؟ لأن المقدار ده لو عمل تش هتتحول البحور دي لوقح رياح مغلية بمقياس 1000 واحد، مع مراعاة الزيادة والنقصان اللي تحول الإنسان إلى لوقح رياح يتبخر كما هذا البخار. فكانوا يخافوا من التش أوي، وكانوا يستنوا ويعبدوا الشمس عشان لا تعمل تش ولا حاجة كل يوم، إلى أن آتاهم العلم من خلال الفكر والتدبر بالمدبرات أمرا. عندما تتدبر يبقى عليك رقيبك الله وعتيدك الشيطان اللي هو حابب يقعد هنا كتير، وأنت بينهما. إذا كنت رأيك ابتغاء مرضات الله بقيت من عباد الله والكل يراك، وإن كنت من الخبيث فاعلم أن الله والجميع يراك أيضا، بل أكثر في الجميع، لأنك حينئذ ستكون علمت أن من سينفذ لك ويهيئ لك الطريق من طلبت منه حينئذ، أي آنذاك، إن كان الله أي الرحمن أم الشيطان. إن كان رقيبك الرحمن وتخافه، عتيدك اللي مش عايز يفرقك هنا وعايز يفضل هنا ياكل ويشرب ويخري كما تاكل الأنعام، عايزك هنا كتير قوي. فتقوى الله فيه ووصلوا بسلام حتى الدود ياكلوا هم أحسن يطلع له سنين. والسنة ب1000 عام، مش عامها كده سنة من الله احنا بنعد 12 شهر من ماء 12 عين، لا لا، ده سنين ديمومة يا حلاوة. فيا من أتيت من بنك مفلس وتحسب أنك تعرف وأنك تحمل ده 300 400 ألف 2000 3 4000 محترم حاطين 5 تعريف عنك، وإنت بالنيابة عنهم بتتكلم، وإنت اكتشفنا من خلال إننا نتعامل معك بما أننا عملاء أنك لا تعي لا أصفار ولا تعي عنها شيء، وإلا كنت اغتنيت. وبناء على فقرك المضجع وأنت صاحب بنك ومدير بنك وهجص معلم ومفلس، فسنعلمك كيفية الإعمار بالديمومة خارج نطاق الأبرص والأعمى والمشلول. ستأتي أيها البنك بقانون بنوك ورجال أعمال. ابدأ بي أنا، وإن بدأت بهذه المدينة بمال الخاص ستكون محتكرة إجباري، وسيكون هذا أمر الله. ولكن يوجد من هم قدموا العطاء وآن الأوان توزيع النسبة، ولكن نحن لا نشحت حتى يمنوا علينا إخواننا مشكورين اللي تفضلوا بالفدادين، ومنهم من قال أنفق، فحتى نعي ويعي صاحب الأرض والمنفق كيفية التعامل. فسيأتينا صاحب الأرض بناخد نموذج عشرته أبدنة. هذه العشرة يشكلوا رأس لهرقل 1000 فدان. هذه العشرة تسمى مدينة الشمس التي لا تغيب، تسبح في صحراء الرحمن
إلى أن تعي أنها كلها تسبح في اللجي أي المادة السوداء. فعندما يكون صاحب الأرض وممول هذه القرية يكون لهم الاثنان، ولا نعمل إلا نموذج واحد واترمى عطاء على هذا النموذج، ولكن توفر أكتر من موفر للنموذج واثنين وثلاثة، ولكن بنوضع شروط العمل علشان نكون بادئين عمل بالشكل الصحيح القائم على علم يراه الجميع ومن يأتي يعمل كما نعمل. بيأتي الزوجين صاحب الأرض والممول. صاحب الأرض بناخد 10 فدادين نشكلهم الرأس اللي هتمول، ما هي هنديها دايرة مغلقة الشمس، لما بناخد فتحة منها شريان كده يمول 1000 فدان يشكل هنا آلة الديمومة اللي هتطلع مية تروي بالمتر. ده أنا هخلي لك المتر بالمتر، متر ماء مقابله كهرباء كما ذكرنا لك، لأنك ستدخل هذه القرية سترى فيها اختراعات وأبحاث علمية مقننة ومشاريع تعمل. هذه المدينة تشكل جزء يتكون من 10 أفدنة يقام عليه نموذج. هذا النموذج به آلة تشكل قانون التفجير، وفجرنا بينهما نهرا وفجرنا خلالهما وبينهما نهرا. اعرف قانون التفجير حتى تعي أن هذه الآلة اللي تشكل لنا العصاية اللي بنضربها على البيت تطلع ميته على طول. وكلها أعلى من مصر للأمريكتين المتحدة والمتفرقة، المتحدة المتكتلة والمتفرقة اللي بتجري من وراء إعصار عشان تعرف. والشعوب والقبائل، القبائل القرى المتكتلة، والشعوب المدينة اللي بتلم من كل قرية مسيس. ويدعي العلم ويدعي الفزلكة 5 ساغ وهو يا جدع ومحدش يكلمني. يا عم انت مفلس، كلم الناس بتقوى الله يا اخي. يا عم لا. فبيأتي صاحب الأرض 10 أفدنة بنضع له آلة الديمومة المنجبة للزوجين الماء والكهرباء بشكل دائرة مغلقة شمس، ولذلك سميت بمدينة الشمس. هذا النموذج يشكل لنا الشمس بها مياه، فعندما تنجب هذه الآلة مياه الأبيار توفر لنا النهر التي يرتقي الصحراء أي الرمال، تبتلع ما يكفيها المؤدي لتكتل جدار لهذا المجرى، وبعد ذلك كانت صايمة وشربت يعني. فهترى في الصحراء نهر من الماء بشكل دائرة مغلقة كالشمس قورت، وبها نهر يجري. هذا النهر على ضفتي نخل على الميمنة والميسرة. هذا النخل يوقع ثمرة في الماء، يوجد في هذا الماء ثروة سمكية تأكل أكل نظيف. وعندما يوجد مخلفات كزبالة بتترمى أيضا في مكان معين، بتتدور عبر آلة تعمل برضه بالديمومة الدفع الذاتي لتحليل وترتق هذه المادة وتحولها أكل للأسماك. يبقى هنا وجدنا مدينة الشمس بها التخلص من المادة لنشء مادة بمادة، لأن كلها مواد. ووجب
تزوج هذا مع ذاك حتى لا يتعارض ونقع فيما نحن فيه الهادي في وسط اللي عاملين زعابيب واللي عاملين زعابيب في الأماكن الراقية. لا ده عارف يعيش هنا لأنه مش فاهم قيمة هنا، ولا ده عارف يعيش هنا لأنه جه هنا غلط. فوجب علينا تصحيح الأمور علشان ما تتصححش غصب، وما بتتصحب وما بتتحقق غصب. بيبقى فيما يسمى ارحموا عزيز قوم زاد. فبيأتي هذا الأخ صاحب الأرض وذاك الأخ الممول، هذه 10 أفدنة سيوجد بها آلة توجد المياه الجارية بشكل دائرة مغلقة، عندما يكون في منتصفها مبنى كأنها البندقية، أكنك قاعد في جزيرة يعني، لأن العرض قلنا 10 أمتار والعمق 2 عشان ما حدش يغرق. وقلنا الكلام ده عاملين استهبال آخر استهبال. والله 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 للي هيستهبل بعد كده لا يكتب عليه الفقر حتى لو كان في أنفاسه الأخير. من مثلث علم ورجال أعمال تجسد رأس مالية وحكام أصحاب حكم لا يعوا ما يقال، سيأتيهم من يعيهم إجبار. الكيفية نعيها وهيئت وجاسوا خلال الديار القائمة على ذات كل شخص بشخصه. إلا كريم، إلا كريم، لأن لم نرى كرماء ب99%، وال1% كفانا ويعلم الله، ولكنه بمقدار 99 لأنهم في غفلة. فهنا وجدنا مدينة الشمس تشكل على الرأس كده، يبقى دي مدينة الشمس، طلع منها أنهار من كل الاتجاهات، نواه بقى فيها مية ولون الإضاءة أحمر حتى ترى أنها الشمس اللي ما عملتش تش، لأن لو كانت عملت تش كانت سيحت. يبقى من النار أساس النور، يبقى هي نار وقورت، وإذا الشمس قورت من خلال دورانها حول نفسها ويومها يشكل 360 يوم عام، كما النجم كما الأرض كما وتنقص جميع هذه المواد من أطرافها، وعندما يأتي انفجار النجم يعود منه الحديد ويعرج الضوء مصفى من خلال ما أنجبته الحرارة أي النور. يبقى علمنا أنها ما عملتش تش لأن لها فلق، ولكل فلقة، ولكن نحن من لا يعي كيفية الاستدارة. والله مع أننا في القرن 21. فحتى لا أطيل، مع العلم أني أطيل حتى أوضح أكثر فأكثر. فبيوجد هذه الآلة المؤدية لماء وكهرباء، وجدت لنا الشمس. هذه الشمس شعاعها يشكل زي الترس كده، وكل خارق أي شعاع مخترق هذه النواة الدائرة يشكل نهر. فهذه الشمس تشكل لنا المقياس، يليها أي أسفلها زوجين مجسدين ومجسمين من تراب الأرض، التي سيكون أمين على هذه الآلة المسماة بآلة التفجير عليها مننا إحنا، لأن عندما يوضع به ماء وكهرباء ترمي من كل زوجين 2، تيجي آخر العام تلاقيه 1002 1002 1002، أنت تشوفها تحسد. فبنرى أن مدينة الشمس مجسدة في الشمس بهذا الشكل على رأس الزوجين. الزوجة رأسها هذه الشمس التي من خلالها سنأخذ شريان ونعدي من بين الذكر والأنثى. الذكر سيأخذ 5 أفدنة
والأنثى ستأخذ 5 أفدنة، لأن النواة كمدينة شمس نموذج حتى لا نطيل العمل فيه، أعطيناه مقياس 3 أشهر عمل. فهذه المدينة تشكل شمس ترتقي رأسين، رأس مثلها شمس، والرأس الأخرى الذكر يشكل القمر اللي هو ميقاته 9 أهلة، والقمر يدونا دائري. الدائري لما بتنهي دائري كده بشكل علامة استفهام تصب في المنتصف في النواة في النص، أي نواة الذرة تبقى هنا منتصف الدائرة المغلقة، نواة القمر تدينا نواة الذرة. هذه النواة تشكل عين البصيرة، لأن نواة هذه الذرة قائمة على مقياس ذرة كمسمى مكونة من 3 عناصر، زوجين رتق زائد ذرة نار، كونت الخماسية الماء والنار والهواء والتراب والحديد، أدت إلى تزايد العناصر إلى أن وصلت إلى 10 التي تحملها بشكل 10 أصفار تكامل نواة المنظومة الصفرية التي بدأ تكوينها وميقاتها من ساعة الصفر، إقامة ظل لبداية اللانهاية، ابدأ من 1 إلى اللانهاية أرقام، بعدما أن تعي أن يوجد لديك 9 أصفار أي 9 أشهر 9 أهلة، وال10 إلى أن ترى المئوية 99 وأنت الخليفة أدى 100 وأنت من يستخلف فوق من خلال العرجون القديم التي لا نرى منه شيء إلا الفلسفة واتهام الناس بأي كلام في أي كلام. ما كناش نعلم إن الجهل تفشى في المفش قبل كده، كنا مفكرين إن المفش ده محترم، طلع مفش مش محترم. قد ما ارتقى ده مفش، قد ما نزل مفش، قد ما توسط مفش، لأنه مثلث مفش قائم على هاجع ناجع نام على صرصور وبيضحك على كل. فما علينا من هذا المثلث القذر النتن اللي ريحته فاحت واستفحلت وهيتاكلوا لا محالة بكلمة ومن غير نص. فمدينة الشمس تشكل مشروع حيوي يعمل بالدفع الذاتي، جالب لنشاط سياحي، يأتوا يروا قانون ال7 سوائي، كيفية استخراج ماؤها وكهربائها، ماؤها ونورها. اعلم يروا قانون يجسد ديمومة منجبة لماء وكهرباء لمدينة مكونة من 10 أفدنة، 5 ذكر و5 أنثى، أعلاهم الشمس أسفلهم القمر، وبينهما نهر يجري يشكل لهم مريق صراط يغذي هذين الجنتين، الجنة الذكورية والجنة الأنثوية، حتى نعي كيف طلعت من جنبه. نرى النموذج بقى اللي من أطراف هياكل نموذجية بمقدار 10 أفدنة، نعي مقدار الشمس أعلاهم والقمر أسفلهم، لأن القمر ميقات 9 أهلة، الميقات سابق التكوين، علشان كده هو تحت، إلى أن يعي أن على رأسه الشمس، وأنه أتى من فوق يوم الله المئوية وسيعود، وإن أراد الدرك فسيدرك غصب عنه، إن أراد حتى ولو هوى الدرك سيهوى دون عروج، لأنه هوى عن علم، ومن يهوى عن علم يحاسب بالهوى. القائم على أمه هاوي. والأم تشكل الضلال أي الهاوية، أي نواة الضلال. فعندما رأينا وجه الذكر القمر اللي يشكل دائري بشكل دوامة ينتهي في المنتصف، هنا نواة الذرة تعود كده تلاقيها تفتح تلم، يبقى ده يشكل عين البصيرة العلمية القائمة على علوم مبينة ومعروفة، ده علم القمر، ولذلك هو أكبر منها سنا. ليه؟
علشان يسبقها في القول والإدارة والعمل، لأنه نواة الميقات وأبو الميقات. أمال خلاها تهزك يا شيخ كويس. يمكن نعي أن وراء كل رجل عظيم امرأة كما قيل. مش عارف أنا اليومين دول إيه اللي بيحصل للعظماء. فهذه المدينة سترى بها القرى المعلقة كما وعدناك في قرية المثلث، لأن لها ممولين جمع ممول، ولمدينة الشمس ممولين جمع ممول، لأنها ستكون جالبة للسياحة، جالبة للعلماء، جالبة لمن سيرتقي بدل الحمار يرتقي نهر الرياح من خلال المنضاد البالون المعلق اللي طردنا الهيليوم بتاعه وحطينا بداله بديل متهيم مع ثبات الطاقة. يبقى الطاقة الثابتة هيليوم زائد ثبات الطاقة هيليوم يساوي حركة دائمة هليمي بالكهرباء أو قائمة على الدفع الذاتي، لأن يوجد آلة تنجب ماء وكهرباء دفع ذاتي تكفي مدينة الشمس. يبقى هنا بقى لها دخل. هذا الدخل إن ما جاش ولا عفريت سياحي من قريب ولا من بعيد، سوف ترى أن لهذه 10 أفدنة إنجاب ثمر خالي من الدنس والقذارة والمال الملوث المهرمن. ترمي فيها من كل زوجين 2 بما إن كهربتها وميتها دائمة، تيجي بعد سنة تلاقي كل حاجة 1002 1002 1002. ويعلم ان الاثنين واحد، الذكر اللي انشقت منه الانثى، بس بقينا 9 مليار نهارده. منا بقى اللي بيقول له عيب، ومنا اللي بيقول له هرطق يا جدع، هرطق يا جدع. طالما مش فاهم هيص في المهيص، ما هو اصله مش فاهم هو بيسمع ايه، فعلشان فاهم وعامل مش فاهم يقوم يغلوش. لا، ده أستاذ الفاضل الأستاذ راغب مصطفى غلوش من أعظم عظماء وعظماء القراء، كما كان سيدنا عبد الباسط لا لا لا، ده عظماء. رجاء أنت خلينا دول حبايبي، دول عطر ومسك القرآن، خير من قرأوا من القرآن، ونحن لا نتدبر ما نسمع. هو ده الموضوع بس. ومنا من اجتهد في التوضيح زي سيدنا محمد الشعراوي، أسيادي كتير، لأن من علمني حرفا صرت له عبدا، والحمد لله أني لا أرى بني آدم على وجه الأرض أنا له عبد، لأن ما أقوله من علم لا يمتلكه أي عبد خلق ولا سيخلق إلا من خلال هذا المقياس التي ملكنا إياه الله سبحانه وتعالى، وكان حل لمن علم وكان له مفتاح. وسلامي للأخ مفتاح أخي الفاضل، وأحزن وأألم على أهلي الليبيين اللي قعدت في وسطهم 15 سنة ما رأيت منهم غير الأدب والأخلاق. كان 99% منهم محترم والله على ما أقول شهيد، وال1% اللي شرذمة، والشرذمة والله أنا كنت بديله على قفا أمي، وأنا مصري وهو ليبي. بس فيهم ميزة حلوة بقى ما هيش فينا، يحترم أبوه ويقول له يا سيدي. عندما تكون صاحب أباه يحترمك كما أباه، دي أقدسها في الشعب الليبي. ليه انتوا يا إخواني عملتوا في نفسكم كده؟ تقوى الله. سنأتيكم من الله بمدينة الشمس التي أنتم أهل وحل له، لأني تعلمت منكم الكثير كما تعلمت من أهل
وأشقائي الأردنيون والألمان والأمريكان وكل مكان أنا ذهبت إليه وكل مكان اتصاحبت على أي إنسان منه فصار حلاله حلالي وحلالي حلاله، وبيننا المحرمات، حرمة الدم وحرمة العرض وحرمة العيش والملح يا أخي، حرمة العيش والملح يا أخي. فأدعو الله لكم يا أهلي الليبيون ويا أهلي المصريون ويا أهلي في بقاع الأرض كافة، ثبتكم الله وثبت رؤسائكم وعلمائكم ورجال أعمالكم، وسلطهم الله عليكم بالخير واليمن والبركات. والله على ما أقول شهيد، وأنتم مع من يرى ويسمع أنه الحق، وأتيكم لا محالة لأنه الخير، وهو ليس بحاجة لنا بل نحن الذين هم بحاجة له، للعلم النقي، للأمان، للراحة النفسية، طمأنينة، تقوى الله يا حكام الأمة. الآن لابد أن نتوب بقانون آل فرعون. وهامان كفاك شهيصة ده 60-70 وعدى 99% وباقي هجايص وبتاخد على قفاك فيه ب3 ساغ من هنا وب3 ساغ من هنا. ويا قارون أنت مفلس، يا من ادعيت الكبرياء وبتقول ده بيشتم، اما اديك على قفاك عشان مصلحتك يا حبيب امك وعيالك تقول لي شكرا، مع العلم ان ما اديتكش على قفاك ولا شتمتك. ده بيبقى فيه ناس مستهدفه، الذاخره العلميه، الذاخره بالعلم والايمان، يعيها من يشتم، ولكن لا نذكر اسماء. وان اصابك من هذا المثلث القائم على السبابه زيغ فامسحها فيا علشان ما بذكرش اسماء وما بزعلش حد.